في كل مكان في العالم الواحد عشان يشتغل في وظيفة معينة لازم يتخرج من الكلية اللي بتؤهله للوظيفة دي. يعني عشان تشتغل مهندس لازم تتخرج من كلية هندسة، وعشان تشتغل إعلامي لازم تتخرج من كلية إعلام. إلا عندنا في مصر لو فشلت في الهاشتكة أرجوكم رحبوا معايا بالراقصة عارم. ممكن تطلع مذيع ناجح على الأوربت. أحد الإعلاميين المنافقين الفجار الذين يجب تطهيرهم عمرو أديب. مساء الخير وأهلا بيكم في حلقة جديدة. ولو مش لاقي نفسك كطبال ممكن تطلع كل يوم على الام تي في تطبل على الهوا وطز في مصر. انت كل ما تجوع تلطم لنا كده خد لك سنيكرز احسن. سنيكرز ما توقفش. ولو جسمك مش مساعدك على الكورة ممكن تحترف على السي بي سي بهدوء. في حلقة النهاردة هننخور ورا الإعلاميين. ومسكت ايديها قلت لها انا بحبك وشربنا عصير ومشينا. نشوف أهم القضايا اللي بيتكلموا فيها. البكيني بكيني البكيني بكيني البكيني ارتداء السائحات للمايوهات بمايو مايو بكيني المايو. الشواطئ في مصر مش هيكون فيها مايوهات. لا سياحة بدون بكيني بتاعت مايوهات. هنحاورهم ونشوف هم عايزين ايه. لا مؤاخذة يعني عايزين يشموا خرا. لا احنا مقلناش كده يا استاذ ابراهيم، بس انتوا ميكروفوناتكم كلها موجهة ضد الإسلاميين. أتذكر ميكروفوناتنا بسوء؟ والله لنعلقن رقبتك في صحن الكعبة ولنضعن ميكروفوناتنا في زورك. سكلتك أمك الناس تسمعك وانت بتلولو بالقلم يا عدو الميكروفون. خسئت. اهو انا بكلمك جد اهو وانت اللي ابتديت بالتريقة. لو سمحت خلينا نكمل الحلقة جد ووجه كلمة زمايلك الإعلاميين. تخففوا من هذا الغرور أيها الإعلاميين الزملاء. احنا مش مؤثرين قوي في الشارع وما بنغيرش قوي في الأفكار، والناس احنا بنلعب على 15-20% من المصريين، أما 80% منهم فخطبة جمعة حتى سمعها الست في المطبخ أهم في التأثير من 1000 حلقة بما نعد. فهمت انا كده، دي حرب بقى. انت ايه رايك يا استاذ محمود في الكلام ده؟ ملوش علاقة يعني هو جورنال ملوش علاقة بالجورنال يعني ابراهيم معلم ملوش علاقة ملوش علاقة بايه؟ طالما طالما قول السؤال تاني. نقول السؤال بطريقة تانية، ايه مشكلتك مع الإسلاميين؟ احب ان احنا نبقى دولة ملهاش علاقة بالدين خالص. ليه كده بس يا استاذ محمود؟ انت راجل مسلم ولازم تؤمن ان الاسلام دين ودولة. لا مالكش دعوة بيا، سيبني في حالي بقى، انا زي ما انا كده، انا زبالة. خلاص يا عم ما تزوقش، انا جيت جنبك. في ايه؟ في ايه؟ خلاص بقينا مش متعلمين وبقينا كفرة وبقينا جهلة وبقينا اعلاميين زفت وبقينا مش عارف ايه زفت. خلاص اقطم بقى، مش عايز الا ادبي. انا الصايع، انا ابن الحارة المصرية. ده ماله ده؟ تعبان من حاجة ده يا دكتور عسلي؟ كان عنده يقين وبعدين جاله uncertainty في اليقين، وبعدين uncertainty تحولت إلى شك، وبعدين الشك تحول إلى عدم يقين في الشك، وبعدين بقى في شك في الشك، وبعدين الشك في الشك تحول إلى يقين أحسن بكتير في نوع من اليقين الأولاني. يا خبر أبيض يا خبر أبيض. معلش يا أستاذ محمود، ناخد آخر اتصال من مدام هناء ونسيبك أنت تروح للدكتور. أهلا وسهلا. ألو. أهلا وسهلا. سامع حضرتك. أهلا بيك. محمود. أيوة يا فندم. كفاية بقى، ارحمونا بقى الله يخرب بيوتكم. شكرا جزيلا. شكرا يا مدام هناء. وننتقل دلوقتي للأستاذ خير رمضان ونسأله،
ينفع كده يا استاذ خير اللي انتوا بتقدموه للناس ده؟ انا ما بشتغلكش، انا بشتغل لخدمة المشاهد اللي قاعد في البيت. انا قاعد هنا علشان اقدم له خدمة محترمة بمعايير مهنية انا دارسها، سيادتك مش دارسها. هو في ايه يا جدعان؟ هو انا كل ما اسال واحد يتخلى عليا؟ عايزين يعني يا عم خيري؟ احنا هنفرض اللي احنا عايزينه. طب اهدى كده وقول لا اله الا الله. لا اله الا الله طبعا. طيب تحب تقول لنفسك ايه بقى يا استاذ خيري؟ المشاهد هذه الايام الحمد لله اصبح لديه وعي رائع. مين اللي بيلبس توب المعارض وقاعد يصوت وساعة ما بتشاور له بيرقص ويلبس بدلة راس؟ احبك وانت صريح مع نفسك كده. مش عايز اشتغل خالص، يعني لو ادت مش هشتغل تلفزيون تاني، مش هشتغل. طب استنى قبل ما تمشي، عايزين نعرف رايك في لميس الحديد. لميس الحديدي وانا مدين ليها بصدق مشاعرها وكلماتها الطيبه، لاننا قضينا سنوات كتير، هي حضرت معايا هنا واحنا فعلا بنشتري كرسي بيت واستوديو شبر كوبايه دار ومج زنجة وبننقي زملائنا اللي بيشتغلوا معانا في كل مكان. ماشي هتوحشنا يا استاذ خيري، هتوحشنا. عايزين نعرف برضه رأي الدكتور النفساوي أحمد العسيلي في لميس الحديد. البتاعة دي هي اللي البشرية مدينة ليها بكل اللي وصلت له من ساعة ما بني آدم كان عايش زي القرد لحد ما بقى عايش زي ما احنا قاعدين كده دلوقتي. عايزين نسأل بقى البتاعة دي تقولي ايه لجمهورك؟ يعني أنا أطالب بالمقاطعة. وحياة أبوكوا تقطعونا والنبي تقطعونا. خليك محضر خير يا ولية، ده انت هتدخلي النار راكبة صاروخ فضاء. قصدك على مين يا عكش؟ الولية القصيرة اللي جوزها الاصلع يخصوا شعب باكمله. عندك حق يا استاذ. يا استاذ هو اسمه ايه؟ انا ابو لهب. ابو لهب باشا، ما نستغناش. انا قصدي على اخو حضرتك. في خير يا اهل الخير. خير يا استاذ عمرو. بس بما ان مدام لميس بتقول مقاطعها فده معناه ان هي هتقعد لك في البيت. هنزل اقعد لكم في ميدان التحرير ملط. ليه كده بس يا استاذ عمرو؟ هي مقصره معاك في حاجه؟ عايز مراتي تظبطني تدلعني، يعني ما هو انا هيبقى عندي هيبقى عندي مزه تانية تطبطب عليا علشان الست دي ما تطبطبش عليا، هي هيبقى عندها مز تاني يطبطب عليه عشان ما عندوش حد يطبطب عليه. خلاص يا استاذ عمرو، مش موضوعنا. المشكله بس ان في ناس بتتهمك انك بتشتم كتير، ده انت حتى قلت ادبك على الرئيس. امتى انا قلت ادبي على الرئيس؟ رئيس الجمهورية بتاعنا فاشل. 5000 جنيه يا كافر. بتحط نفسك في مواقف بايخة. ومعانا دلوقتي الاستاذ وائل الابراشي. استاذ وائل، ايه احدث فتية من فتيك؟ هل حاول البعض ان ينصب نفسه بديلا للقانون وبديلا للدولة باسم الامر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ هل الوقائع التي حتى لو كانت قليلة والمنتشرة القليلة والمنتشرة التي حتى لو كانت قليلة والمنتشرة في بعض محافظات مصر، هل تمثل ظاهرة؟ هل يجب أن نوقفها حتى لا يستفحل السرطان؟ استاذ وائل، انت مقتنع باللي انت بتقوله؟ مفيش حد طلع لغاية دلوقتي حد يقول انه لوحق من قبل جماعات الامر بالمعروف والنهي عن المنكر الوهمية اللي شغلنا بها المجتمع بقالنا اسبوع، وانا اثق انها لا وجود لها. لان لو لا وجود ابدأ بالحالة، من الذي تعرض لذلك؟ ابدأ به. مفيش. احنا قاعدين نعمل مناقشات تليفون. الو
ايوه استاذ وائل معايا؟ استاذ وائل خفي في وش السكه. انا بقى لا هرد عليك ولا اي حاجه، انا هجيب لك اللي بيظبطك. أستاذ وائل، لما غضب الناس في الشارع لاستبعاد حازم أبو إسماعيل، وغضب الناس في الشارع لاستبعاد حمدين صباحي، أنت قلت بشأن حمدين صباحي مفيش حد مكتوب على صدره إن هو من أنصار حمدين صباحي، لكن قلت في شأن حازم أبو إسماعيل هؤلاء أنصار حازم وأنا ومن بعد الطوفان. أنا ليه بقول لك كده؟ أنا مش زعلان منك والله، مش أنا براسل بس، والله مش أنا براسل بس مش أنا براسل بس دي، والله مش أنا براسل بس دي، والله مش أنا براسل بس. واخيرا معانا الاستاذ يوسف الحسيني. استاذ يوسف، شايفك حالق شنبك يعني. ملاحظين ان انا بقيت من غير شنب، صح؟ حاجة غريبة؟ لا، هي مش شياكة الحقيقة ولا اي محاولة لمحاولات الاستظراف المعهودة اطلاقا. لو فينا راجل لسه مربي شنبه يا ريت يحلقه. يعني انت مش راجل، امال انت ايه؟ لا أنا كلب سوير. كلب سويرس. يعني انت بقى صاحب المكالمة المجهولة دي. سمير من القاهرة. استاذ سمير، كل كده وصلنا لنهاية حلقتنا، والإعلاميين عايزين يوجهوا لكم كلمة صغيرة. احنا اعلاميين زفت، نحن الاعلاميين كلنا فشلة. إحنا تعبانين وأنتوا أتعب. احنا الاعلاميين ما نسويش حاجة في الكذب. ده شغلتنا وانتوا عارفين. عايز توافق يا عمنا؟ دوس على الزرار، ما تتفرجش عليا. ربنا معاكم. تحذير هام: الإعلام المصري يدمر الصحة ويسبب مرض السلعوة.